ايه هي الإسراء والمعراج؟ وايه الأشياء اللي رآها النبي صلى الله عليه وسلم في هذه الرحلة؟ وكان في ناس كويسة بيزرعوا في يوم ويحصدوا في يوم، الناس دي عملت ايه علشان تنال الجزاء العظيم ده، علشان نعمل زيهم؟ والناس الوحشة اللي كانت شفايفهم ولسانهم بيتقطعوا بالمقص، الناس دي عملت ايه علشان ما نعملوش؟ الناس اللي كانوا بيسبحوا في بحر من دم عملوا ايه؟ الناس اللي كان قدامهم لحم طيب ولحم خبيث نتن، فراحوا كلوا اللحم الخبيث النتن وسابوا اللحم الطيب، الناس دي عملت كده ليه؟ وايه الفعل اللي فعلوه وصلهم الى هذه النتيجة؟ طيب الناس اللي كان لهم اظافر من نحاس بيمزقون بها وجوههم عملوا ايه برضو علشان ما نعملوش؟ والناس اللي كان دماغهم بتتكسر بالحجارة وكل لما تتكسر ترجع زي ما كانت، تتكسر ترجع زي ما كانت، برضو الناس دي عملت ايه علشان يوصلوا للجزاء ده؟ كل ده هنعرفه من خلال فيديو النهاردة، فخليك معايا للنهاية. الإسراء والمعراج كانت تسلية لقلب الحبيب صلى الله عليه وسلم بعد الأذى الذي لاقاه من الكفار. والإسراء معناها انتقال النبي صلى الله عليه وسلم من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، والمعراج هو انتقال الحبيب صلى الله عليه وسلم من المسجد الأقصى إلى السماوات حيث سدرة المنتهى.